السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم كالعادة في فيديو جديد. إذا الفيديو ديال اليوم إن شاء الله يخص صفحة 188 اللي هي 188. إذا في لونيتي 6 لا سيمين 4. إذا إلا لاحظتوا عندنا هنا في الأعلى ديال الصفحة عندنا كونسوليداسيون دو لا لونغ، إذا دعم اللغة. إذا من هنا غادي نبداو الدعم ديال الدروس في الأخير. إذا اليوم غيكون الدعم ديال الغرامير. إذا لوبجيكتيف أو الهدف من هذه الحصة هو identifier et utiliser des adjectifs démonstratifs. إذا العنوان ديال الدرس هو les adjectifs démonstratifs. إذا أسماء الإشارة، يعني هنا عندنا رقم ثاني يعني ديال الدعم. إذا غنبداو على بركة الله. إذا je me rappelle. إذا la question 1 complète la règle. إذا أتمم القاعدة. إذا غنتمموا هاد القاعده هذه. اذا بطبيعه الحال ديال لي زادجيكتيف ديمونستراتيف، لادجيكتيف ديمونستراتيف اذا اسماء الاشاره سو بلاس دوفون ان، اذا توضع امام ان. اذا اش غيكون؟ اسماء الاشارات توضع قدام اش؟ اذا ان نون، اذا ان نون قدام اسم ان نون. كي ديسين اون، الذي يحدد اون. اش كيحدد لينا هاد اسم الاشاره؟ اون بيرسون يعني شخص، ولا بيرسون ولا شنو؟ ان اذا كيحدد لنا شخص، ولا ان انيمال ولا حيوان، ان انيمال. و اون يعني كيحدد لنا شخص ولا حيوان ولا شيء. une chose. إذا نعاود لقراءة القاعدة. l'adjectif démonstratif se place devant un nom qui désigne une personne, un animal ou une chose. إذا point. إذا هذه هي القاعدة ديال les adjectifs démonstratifs. الآن غادي ندوزو je m'entraîne. إذا deuxièmement complète ces phrases avec. إذا غنتمموا هاد الجمل هادو ب c'est, bien cette, bien cette ou bien ce. اذا هاد اسماء الاشاره كنت ديجا شرحتهم. اذا نعاود الشرح ديالهم. ce هو هذا، set هذه. هاد set كنديروها قبل ان نون اللي يكون ماسكولين، ولكن فاش كيكونوا عندنا في هاد اللون كنكتبوا مثلا ce. اذا هذه غير كمثال. اذا مثلا تنديرو سو غارسون، لا مثلا سو اربر، مثلا اربر نو ماسكولين سينغولير. اذا سو اربر. ولكن فاش كيتلقاو عندنا هنايا دو فوايل، كيف كنعرفوا حنا لي فوايل راه ما كيتحاملوش، كنزيد واحد تي هنايا باش نفرقوهم، كنفرقوهم بهاد تي. اذا سيت اربر، مفهوم؟ اذا هذه هي فيمتى كنخدموا هاد سيت. اذا سي هي ديال نو ماسكولين او بيان فيمينين بلوريال. اذا سواء كانت عندنا انثى ولا مذكر، ولكن خص يكون عندنا الجمع. اذا دائما في الجمع كنديروا هاد سي. اذا غنبداو على بركه الله شرح هاد الكلمات. admirer avec moi joli monument. admirer avec moi joli monument. اذا اولا monument، اذا قال لك اجي تشوف معايا هذه المعلمه التاريخيه، ولا هذه المعلمه الجميله، هذه المعلمه التاريخيه الجميله. اذا هذه مونيمون واش ماسكولين او بيان فيمينين، واش سانغولير ولا بلوريال. دائما فاش كنبغيو نحددوهم كنقولوا واش ماسكولين فيمينين، واش سانغولير ولا بلوريال. اولا خصنا نشوفوا واش ماسكولين فيمينين. واش كنقولوا سو مونيمون او بيان سيت مونيمون. اذا اش غنقولوا؟ اذا عندنا هنايا لاحظتوا انها سانغولير ماشي بلوريال. اذا اولا هذه غنحيدوها. اذا دابا الان غادي نشوفوا واش ماسكولين بيان فيمينين. اذا ماسكولين تنقولوا سو مونيمون، ما تنقولوش سيت مونيمون. اذا سو جولي مونيمون. ندوزو الثانيه. جادور بيتي فيلاج دو مونتان. الا لاحظتوا هنايا فيلاج عندنا هنايا اس دو بلوريال. اذا بلا ما نخمموا واش فيمينا وبيان ماسكولين، ما نخدموش واش انه مؤنث ولا مذكر، غنديروهم اوتوماتيكمون سي. سي بيتي فيلاج دو مونتان. نمروا الجمله الثالثه. arbre est beau.
هذه الشجرة جميلة. إذا واش كنقولوا؟ تنقولوا اون اربغ ولا ان اربغ؟ إذا كنقولوا ان اربغ. إذا مؤنثة. إذا مؤنثة واش بلوريال او بيان نون؟ إذا هنا عندنا سانغولي يعني مفرد. إذا اش غنديروا سو. ولكن لاحظوا معايا جيدا كيف قلت لكم هنايا، هاهي طريق قلتها لكم غا دابا. اذا سو كنقولوا دو فوايل ما كيتلاقاوش كنزيدوا تي. اذا كتولي عندنا سيت اربغ اي بو. لاحظوا جيدا عندكم تمشيو تخطاو في هذه القضيه هذه، راه ردوا البال ليها مزيان. اذا غنمروا للجمله الاخيره. اسبلاناد جيغونتيسك. اذا هذه الساحه كبيره جدا. اذا شنو اسبلاناد؟ واش فيمينا او بيان ماسكولين او سانغولي ولا بلوريل؟ بعدا عندنا هنا سانغولي يعني مفرد ماشي الجمع. اذا مفرد مذكر ولا مؤنث؟ اذا عندنا هنايا كنقولوا اون اسبلاناد، ما تنقولوش ان اسبلاناد. اذا هنا غتكون عندنا سيت اسبلاناد، سيت فيمينا، سيت اسبلاناد جيغونتيسك. اذا هنا غنكونوا انتهينا من الدعم ديال الغرامير. غنمروا لا كونجوكيزون. اذا بالنسبه لا كونجوكيزون عندنا هنايا لوبجيكتيف ديالو هو سافوار كونجوغي دي فيرب او باسي كومبوزي افيك لوكسيليير اتر. اذا كيفاش يمكن لينا اننا نصرفوا دي فيرب في الباسي كومبوزي يعني في الماضي المركب بلوكسيليير ماشي افوار ولكن اتر. اذا هنا العنوان لو باسي كومبوزي افيك لوكسيليير اتر الجزء الثاني اللي هو الجزء ديال الدعم. الان غندوزو جو مو رابيل. دائما في جو مو رابيل كيحاولوا انهم يعطوكم القاعده ويشوفوكم واش فهمتوها باش بانكم تكملوا بعض الكلمات اللي خاصها. اذا غنبداو لو باسي كومبوزي يعني الماضي المركب مالو اي فورمي دو لوكسيليير كيتكون من لوكسيليير. اذا شنو لوكسيليير ديالاش؟ لوكسيليير اتر. اذا كيكون لوكسيليير اتر او افوار يعني كاينين جوج. اذا قريتو افوار قبل ودابا كتقراو اتر. اذا باسي كومبوزي كيتكون من لوكسيليير اتر او افوار او بريزون. دائما كيكون مصرف هذا او هذا في البريزون دو لانديكاتيف اي دو. اش كيكون؟ لوكسيليير بلس بارتيسيب باسي بارتيسيب باسي. اذا لانديكاتيف اي دو بارتيسيب باسي دو فيرب كونجوغي. اذا بارتيسيب participe passé du verbe conjugué. دائما بقاو تحطوا قدامكم القاعده الا بغيتو تفهموا شي حاجه. كلشي كيمشي بالقواعد. اون فوا كتفهم وتحفظ القاعده عرف راسك غتمشي مزيان في التمارين ديالك. اذا غادي ندوزو الان جو مونطرين. جو مونطرين كيقول لك écris ces phrases au passé composé. عندنا هاد لي فراز هادو ولكن الفيرب ديالهم مصرف او بريزون. حنا غنحاولوا اننا نصرفوهم في الباسي كومبوزي. اذا غنبداو لي فاكونسيي مونت سور سي بيل مونتان. لي فاكونسيي مونت سور سي بيل مونتان. اذا قال لك صحاب العطل يعني اللي كيمشيو يدوزوا العطله مالهم مونت يصعدون سور سي بيل مونتان يصعدون في هذه الجبال الجميله. الان دابا حنا عندنا الفيرب ها هو هذا خصنا نحولوه الباسي كومبوزي. راه الا رديتو البال مصرف في البريزون او ان تي على فان دونك خصنا نصرفوهم في الباسي كومبوزي. لو فيرب مونتي هو لو فيرب دو بروميي جروب يعني البارتيسيب باسي ديالو كيفاش خصو يكون او اكسون على فان. ولكن ما نساوش انه كيتاكوردا حيت لو فيرب اتر كاع اللي كيتصرفوا في لوكسيليير اتر كيتاكورداو يعني كتزاد لهم اس او بيان او دو فيمينا اكسيتيرا. اذا غنبداو على بركه الله. لي فاكونسيي مونت. دابا خصنا لوكسيليير اتر. اذا لاحظتوا لي فاكونسيي يعني بحال il avec s. اذا اش غادي نديرو؟ لي فاكونسيي سون غادي نديرو لو فيرب مونتي يعني البارتيسيب باسي دو فيرب. اذا مون تي او اكسون على فا ولكن ما نساوش اس دو بلوريال. دائما في لوكسيليير اتر كيكون كيتاكوردا بهاد اس هادي وبيان او دو فيمينا. اذا سور سي بيل. اذا غيبقى كيف ما هو وغنكملوا الجمله ونديرو بوين دو
بوان ديال لا فان ديال لا فراس. اذا انا غنمروا لو مارشون دو بواسون باس بار لا، قالك بائع السمك يعني مره من هنا واكسترا. اذا لو مارشون دو بواسون باس، اذا عندنا باس هو لو فيرب. اذا لاحظوا معايا هنايا اش غادي نديرو. اذا غادي نبداو لو مارشون دو بواسون باش غيتعوض مارشون دو بواسون في نظركم قبل ما نجاوبوا. لو مارشون دو بواسون يعني هو كيتعوض بإيل دو سانغولي ماشي ديال بلوريال إيل. اذا هنا اش غيكون عندنا لو فيرب باسي، يعني اش غادي يكون عندنا اي اس تي. اذا اي باسي لو فيرب باسي او اكسون على لا فان. واش غنزيدوا ليها شي اس او بيان شي حاجه؟ لا، عندنا سانغولي ماسكولين سانغولي، يعني ما غاديش نزيدوا عليها ولا نقصوا عليها حتى حاجه. اذا وغتكملوا الجمله ديالنا بوين ديال لا فان دو فراس. الان غنمروا للجمله الثالثه. جو سور. اذا جو سور طو لو ماتان بور ناجي، قال لك اخرج باكرا في الصباح للسباحه. اذا فين هو لو فيرب هنا؟ عندنا لو فيرب ها هو سور. شنو هو لو فيرب سور؟ هو لو فيرب sortir. لو فيرب sortir يعني خرج. اذا انا نحولوا من البريزون الباسي كومبوزي. كيفاش غنديروا؟ اذا لاحظوا معايا هنا جيدا. جو، اذا جو اش غنقول؟ جو سوي لو فيرب être auxiliaire être. اذا جو سوي. اذا sortir لاحظتوا انه كيسالي ب er à la fin. اذا كيفاش غيكون البارتيسيب باسي؟ هو جو سوي sorti. جو سوي sorti. اذا جو انا ما عرفش راسي، اذا انا ما كاينش بلوريال، اذا سانغولي غنخليها اي على فان. لو ماتان بور ناجي، اذا غنكملوها بوين دو لا فان دو الفراس. اذا نو زالون او مارشي دو فيلاج. اذا لاحظتوا هنا فين هو لو فيرب؟ هو الون. اذا الون اش غادي نديروا ليها؟ غنبدلوها، هو لو فيرب الي غنبدلوها. اذا غادي نديروا نو ماشي نو زالون ولكن نو سوم الي لو فيرب الي هكاك. ولكن نحن مجموعه ديال الناس. اذا بلوريال عندنا هنا، دونك غنزيدوا واحد اس دو بلوريال وغنكملوا الجمله ديالنا ونديروا بوين لا فان فراس. الى هنا غيكون انتهى الفيديو ديالنا ديال الصفحه 188. كنشكركم متابعينا الكرام ودعمكم على القناه ديالنا. الى اللقاء في فرصه قادمه ان شاء الله.